بالحلقة الجاية. شغلتوا ابني شوفير عندكم؟ سلطانة، قلت لك بالحرف الواحد انه هالبنت ما بدي اشوفها عم تحوص بالبيت. انت قلت لي بدك تظبط البنت بهذا الخاتم، بس يوسف اخذ الاسواره ودغري طبقها لسلوى. يوسف افتح الباب بسرعة، افتح الباب بسرعة. حب في مهب الريح، من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.